نعود من جديد أيها الأصدقاء بدرس نتحكم فيه بخصائص الفيجوال بيزك. كيف نظهر رسالة الخطأ البرمجية أو كيف تتلون رسالة الخطأ البرمجي. لدينا هنا بالأدوات بالخصائص الرسالة التي تقول هنا أوتو مبرمجة أننا تعطينا تنبيه عندما نسجل خطأ برمجي في أحد الأسطر. إذا تم إزالة هذا الشرط الصح فإذا الخطأ البرمجي لا ينبه وبذلك البرمجة لا تنفذ. ويوجد هنا أيضا تحكم أن الخطأ البرمجي إذا كان موجودا يتلون باللون الأحمر الذي هو أفضل الألوان للتنبيه بوجود خطأ. هذا هو درسنا لليوم لكي نتحكم بالبرمجة الخاصة بالأخطاء البرمجية التي احتمال أن نتناسى أو ننسى حرف معين أو نسجل حرف قبل حرف لكي يكون البرمجة عندنا أصح. وأيضا يوجد هنا بدبل هذا الخيار الأول. الخيار الأول عندما نسجل برمجيات يكون مفعلا. هذا الخيار يكون بعملية دراسة وفحص للبرمجيات التي تم كتابتها قبل التنفيذ، فهو ينبهنا بوجود أمور خاطئة. ننتهي اليوم، نتمنى أن نكون أعطينا معلومة جديدة ومفيدة لكم. نلتقي غدا إن شاء الله.